السلام عليكم. j'espère que vous allez bien. المهم هذا النهار غنهضروا على une introduction concernant les mécaniques des fluides selon la demande ديال plusieurs personnes اللي كانوا طلبوني باش ندير ليهم شويه نهضروا على الدومين ديال الهيدروليك. دابا pour introduction pour l'hydraulique نهضروا على الميكانيك des fluides ونديروا quelques exercices pour expliquer comment ça marche, comment ça s'applique les mécaniques des fluides. المهم غنبداو des éléments essentiels, des relations et des éléments essentiels. غنبداو بلا densité. هذا واحد لو تيرم اللي اوبليغاتوار بنادم خصو يعرفو. هاد لا densité في لي فلويد كتساوي لا دونسيتي، لو سيمبول ديالها هو دي. اش كتساوي هاد لا دونسيتي؟ كتساوي لا ماس فوليميك ديال هذاك الفلويد سور لا ماس فوليميك ديال ان فلويد دو ريفيرونس كيتعطى باش نكالكوليو هاد لا ماس، هاد لا دونسيتي. حنا كنخدمو بزاف بلي ليكيد. سي dans le cas des liquides on prendra l'eau comme fluide de référence. يعني dans le cas des fluides كناخدو هاد رو دو ريفيرونس هي رو ديال الماء ديال لو اللي كتساوي 10 كيلوغرام par mètre cube. هذه هي لونيتي ديال لا ماس فوليميك، خاصك تعقل عليها باش الا كانت دي زونيتي اخرين بحال اللتر بحال الغرام كنحولوهم نرجعوها لونيتي انترناسيونال. ensuite يعني هاد رو هي pour bien expliquer D la densité égale à la masse volumique du fluide اللي كنبغيو نحسبوا ليه حنا لا ماس ديال لا دونسيتي ديالو سور قلنا لا ماس فوليميك ديال فلويد دو ريفيرونس. قلنا الا كان لو فلويد، الا كان كنهضروا اون جينيرال على ليكيد كيولي هاد الرو لا ماس فوليميك ديال ريفيرونس هي ديال الماء. يعني 10 أس 3 كنحطو 1000 نيشان، 1000 كيلوغرام باغ متر كوب. نرجعو انسويت لا ماس فوليميك. لا ماس فوليميك كنرمزو ليها لو سيمبول ديالها هو رو. اش كيساوي رو؟ هي لا ماس سور لو فوليم، يعني ماس فوليميك. لا ماس فوليميك هي اللي قلنا النيوتي ديالها بكيلوغرام سور متر كوب. ورو ديال الماء ديجا قلناها 10 أس 3 هي 1000 كيلوغرام باغ متر كوب. بالنسبة خوتي لي فلويد، il y a plusieurs types de fluides. Les types de fluides كاينين لي فلويد لي incompressible، كاينين لي compressible، كاينين لي بارفي، كاينين لي غيال. لي بارفي كيكونوا sans frottement، اسمحوا لي، يعني بدون احتكاك. الريال افيك فروتمون. في الريال يعني سي اون نيغليج في ليكزيرسيس لي فروتمون كيولي الريال كيولي بارفي. لي فلويد انكومبريسيبل بحال باغ اكزومبل لو، بحال البنزين، يعني هادو دي ليكيد. واللي كومبريسيبل بحال الاخ، بحال الميثان، صافي الهيدروجين باغ اكزومبل، هيدروجين. هادو دي غاز. نعاودو دي تيب دي فلويد. لي تيب دي فلويد كاين لي انكومبريسيبل دي ليكيد، لو، بنزين. كومبريسيبل لاغ،
méthane, hydrogène par exemple, ce sont des gaz. Les fluides parfaits, les fluides qui sont les fluides qui sont frottement, les fluides réels avec frottement. D'abord, ندوزو le poids volumique. كنسمع هذا le mot le poids volumique. كل واحد شنو كيرمز ليه، حنا كنرمزو ليه W فوقها ان باغ اللي كيساوي لو بوا فوليميك كيساوي ام جي سور في. هي رو فوا جي باسكو ام جي قلنا ام سور في راه هي رو، يعني كنعوضو ام سور في باغ رو يولي كيساوي لنا رو فوا جي. لا فيسكوزيتي حنا لا غولاسيون اللي معروفه لا فيسكوزيتي سيناميك كيقال لا فيسكوزيتي ديناميك سيغ لا ماس فوليميك. هادي لا فيسكوزيتي سينيماتيك، هادي فيسكوزيتي ديناميك، هادي لا ماس فوليميك. الوحده ديال لا فيسكوزيتي سينيماتيك هي ام كاري سور سكوند معروفه. يعني كاين واحد الحاجه اخرى لا طومبيراتور لانفلونس ديالها سور لا فيسكوزيتي هي كل ما لا طومبيراتور augmente la viscosité décroît diminue، يعني la viscosité décroît هذه augmente، يعني كل ما la température augmente la viscosité décroît. علاش la viscosité décroît؟ car sa densité diminue. la densité كطيح. une fois la densité كطيح la viscosité dynamique dynamique ولا cinématique باسكو هنا راه الا طلعت هذه راه كطلع هذه، الا طاحت هذه راه كطيح هذه، حيت هذه ما جات لتحت. اذا سا دونسيتي كطيح لا فيسكوزيتي كطيح لا طومبيراتور كطلع، يعني لا طومبيراتور فاش كطلع لا فيسكوزيتي كطيح ولا دونسيتي كطيح. وهنا خوتي كنوصلوا لافان ديال لا سيونس اللي كتبين غير une introduction sur le mécanique des fluides. D'abord, نقدروا ندوزو des exercices des applications pour bien comprendre le cours هذا. Et merci. Bonjour tout le monde. D'abord, les exercices d'application selon le cours, les petits cours اللي déjà درنا. D'abord, كما كتشوفوا واحد البتي énoncé déterminer le poids volumique de l'essence. عطاونا واحد الفلويد essence عطاونا مع des données sachant que sa densité D égale à 0,7. On donne l'accélération de la pesanteur G égale à 9,81 mètres par seconde carré. La masse volumique de l'eau حيت هذا liquide كيعطيونا la masse volumique de l'eau selon داكشي اللي قلنا قبيله. La densité كتساوي la masse volumique ديال الفلويد sur la masse volumique ديال الريفيرونس. قلنا الا كان الفلويد liquide كيولي هذا هو ديال لو. فاهمين صافي؟ حنا قلنا هنايا كومون اون بو كالكيلي هاد لو بوا فوليميك. عندي لو بوا فوليميك قلنا قبيله هو هذا. اش كيساوي لنا تي كيساوي لنا رو فوا جي. هاد الرو هي ديال الفلويد ماس فوليميك ديال ليسونس، يعني هذا ديال ليسونس وهذا ديال ليسونس هذا ديال ليسونس ديال الفلويد. يعني اش كتساوي؟ كنديرو هذه كنرجعوها لا ماس فوليميك ديال الماء كنضربوها في تي ماس فوليميك ديال الماء وهادشي صافي. حنا عندنا دي وعندنا جي، عندنا دي وعندنا رو ديال الماء وعندنا جي كاملين معطيانا.
في الاخر نحسبوها تعطينا 6867 نيوتن بار متر كيوب. ما فهم شي حاجه يديرها في الكومونتير باش نفهمو من بعد. نباسيو دابا للدوزيام اكزرسيس اللي فيه calculer le poids d'un volume. طاق واحد الفلويد فيه 3 لتر، كنكالكولو لو بوا ديالو. الفلويد هو زيت الزيتون ايون اون دونسيتي اللي عنده واحد دونسيتي كتساوي 0.918. باش نكالكولو ساهل، لو بوا كيساوي لا غولاسيون ديال لو بوا كتساوي لنا رو فوا جي تي. عندي لو بوا فوليميك كيساوي رو فوا جي كيساوي هاد رو كتساوي 1 سور في ياك ماس فوليميك فوا جي. عندي بي كيساوي لي 1 فوا جي اللي ديجا قريناها. بي كيساوي لي 1 فوا جي تولي بي سور في، يعني سيتادير بي كتساوي لنا رو ديال الفلويد ديال الزيت والويل فوا جي فوا في. يعني هاد غنستعمل غير هاد لا غولاسيون مع هاد شي متساوية تساوي تعطينا هادي. دابا شنو عندي انا؟ عندي رو اللي معروف هو رو ديال الماء وعندي لا دونسيتي، يعني هادي عاد تولي ليا في الاخر تولي ليا دي فوا رو ديال الماء فوا الشير عندي فوا سي. في عندي 3 لتر غنحولها للمتر كيوب، هي غتحول متر كيوب ضرب في 10 أس ناقص 3، يعني في التوتال غيخرج ليا 27 نيوتن. بوا ماشي لا ماس هادي راه بوا، لا ماس هي كتكون بالكيلوغرام. بوا في التوتال 27 نيوتن. بوا سي اون فورس. صافي دابا غنباسيو لا تخوازيام اكزرسيس. لا تخوازيام اكزرسيس اللي غندخلو فيه la viscosité. Quelle est l'influence de la température sur la viscosité? قلناها قبيله في لو كور. Si la température augmente, la viscosité diminue. Et inversement. يعني إلا درجة الحرارة طلعت لا فيسكوزيتي كتنزل، والعكس إلا درجة الحرارة نزلات لا فيسكوزيتي كتطلع. دابا نمشيو لا تخوازيام لا كاتريام exercice. Déterminer la viscosité dynamique de l'huile d'olive ديال الزيتون. قالك حدد لينا لا فيسكوزيتي ديناميك. لا فيسكوزيتي ديناميك قلنا قبيله لا غولاسيون قبل ما نبداو. لا فيسكوزيتي ديناميك كتساوي لا فيسكوزيتي ديناميك سور لا ماس فوليميك اللي هضرنا عليها قبيلات. دابا قالك ساشون كو لا سا دونسيتي اي زيرو بحال اللي عطانا قبيله 918 et sa viscosité cinématique est 1,089. Stock. Stock est une unité. كاينه لا غولاسيون بينها وبين متر كاري سوغ سكوند اللي قلنا ديال فيسكوزيتي. دابا هادي كومون ديتيرمين لا فيسكوزيتي ديناميك. دابا هادي كنمشيو لا غولاسيون ديالها بعدا. هادي راه ديجا كتبناها اللي كتساوي لنا لا فيسكوزيتي ديناميك سور او. سي بون. عاد كنديرو كنحولوها كتعطينا نيو. هادشي كلشي عندنا كنضربو غير في لا دونسيتي كتساوي لنا 0.918 فوا
فوا 1000 ديال الماء فوا 1 هادي فوا 1000 ديال الماء نضربوها في 1,89 ونضرب في 10 أس ناقص 4 باش نحولو. هادي مديوش عليها نديرو حنا باغ اكزومبل عطاونا هادي بالوحدة العالمية ديالها، هاد ستوكس مديوش عليها، نعطيو متر كاري بار سكوند، يعني بلا ما نضربوها في هادي، يعني في الاخر غادا تعطيني 100 تقريبا 999 فاصلة شي حاجة. سي l'exercice. D'abord, nous passer le dernier exercice. Du fuel est un liquide porté à une température, mais ce soit la température de 20 degrés Celsius, à une viscosité dynamique. Attaque la viscosité dynamique qui est là, ou à 95 fois 10 à la puissance moins 3 pascal par fois seconde, c'est-à-dire l'unité internationale de la viscosité dynamique. La viscosité cinématique, le mètre carré par seconde. Calculer sa viscosité cinématique en stocks, sachant que sa densité est D égale la densité de l'huile du fuel. On donne sa masse volumique de l'eau, aéro, égale 1000 kg par mètre. Alors, d'abord, je vais dire nouveau. Non. D'abord, on calcule la viscosité cinématique. La viscosité du fuel, la viscosité cinématique. D'abord, on dit la relation entre la viscosité cinématique, c'est la viscosité dynamique sur T fois tellement direct. Ça fait l'application numérique. هتولي كتساوي لي غولاسيون اللي عندي تما ملي كتساوي لنا 95 في 10 أس ناقص 3 باينة هادي 3 على 0.95 عدد كده باينة نصبر لنا واحد ناقص واحد ستاكس، يعني هذه هتمشي مع هذه 95 مع 95 هذه في 10 أس ناقص واحد تطلع الفوق تولي 10 أس واحد. هذا هو ليكزيرسيس، هذا هو لي زيكزيرسيس دابليكاسيون ديال لانتروداكسيون اللي درنا سور لو ميكانيك دي فلويد. كنتمنى يكون عجبكم لو كور، و الا كان دي كيستيون n'hésitez pas de les poser في les commentaires، وإلا كنتو باغيين دي كور اخرين ولا شي حاجه بروبوزيو. انا المهم لو دوزيام تيتر هو ندخلو للميكانيك دي فلويد ديال بصح ستاتيك comment on peut utiliser la relation de Bernoulli, comment on détermine les types des épaulements, le nombre de Reynolds et tout ça. Et pour ça, on atteindra à la fin de séance. Merci beaucoup pour